الحضارة المصرية كانت وما زالت مصدر إبهار للعالم كله، وكذلك مصدر العديد من العلوم لدى الغرب، وهذا لما أحرزته تلك الحضارة من تقدم في شتى المجالات. الأمر الذي أبهر العالم كله، الذي فشل إلى الآن في تحديد أسرار تلك الحضارة وفك طلاسمها. وكما تقدموا الفراعنة في العديد من العلوم، تقدموا أيضا في مجال الفلك والحسابات الفلكية. ومن أبرز مظاهر تقدم الفراعنة في علم الفلك ظاهرة غريبة عجز العالم عن تفسيرها، وهي ظاهرة تظهر في ميعاد واحد ثابت لا يتغير، مما يثير دهشة العالم. وهذه الظاهرة تقام لها الاحتفالات في ميعادها من كل عام، وينتظرها العديد من السياح. فعلى بعد 1200 كيلومتر من العاصمة المصرية وفي صعيد مصر، وبالتحديد في تمام الساعة 6:25 من يوم 22 فبراير، وفي تمام الساعة 5:05 من يوم 22 أكتوبر من كل عام، ومن خلال فتحة صغيرة ضيقة تقوم الشمس بالتسلل لتغطي وجه الملك رمسيس الثاني، مرة يوم ميلادي والثاني يوم تتويجي. والسؤال الذي حير كل العلماء: كيف لأمر مثل هذا أن يحدث مرتين من كل عام وبهذه الدقة وبدون أي خلل أو خطأ؟ في مدينة أسوان في أقصى جنوب مصر، وبالتحديد أمام شاطئ بحيرة ناصر، يوجد معبدين. الأول معبد كبير للملك رمسيس الثاني، أما المعبد الثاني فهو أصغر منه نسبيا أيضا للملك رمسيس الثاني. والفكرة أن المعبد الأول كان الملك رمسيس الثاني، أما المعبد الثاني فكان أصغر نسبيا، وقد أهداه الملك لزوجته الملكة نفرتاري. ويزين واجهة المعبد الكبير 4 تماثيل عملاقة للملك رمسيس الثاني، وقد خصص هذا المعبد لعبادة الإله رع إله الشمس. أما المعبد الأصغر فيزين واجهته 6 تماثيل أصغر، وخصص لعبادة حتحور إلهة الحب والجمال عند المصريين القدماء. ويطلق على المعبدين اسم معبد أبو سمبل. ويعد معبد أبو سمبل واحد من أهم المعابد الصخرية في العالم، وهذا لأنها بنيت في بطن الجبل على الضفة الغربية للنيل في القرن ال13 قبل الميلاد، تحديدا عام 1275 قبل الميلاد. وقد استغرق بناء المعبد الكبير 19 عاما، ويقع على خط عرض 22 درجة و20 دقيقة و13 ثانية شمالا، وعلى خط طول 31 درجة و37 دقيقة و32 ثانية. وفي يوم 22 فبراير من كل عام، وفي تمام الساعة 6:25 صباحا بعد شروق الشمس مباشرة، ومن خلال فتحة صغيرة ضيقة على الجدار الأمامي للمعبد الكبير، تقوم الشمس بالتسلل من خلال تلك الفتحة إلى داخل المعبد، ثم تتوسع تلك الأشعة داخل المعبد وتسير لمسافة 200 متر لكي تغطي وجه الملك رمسيس الثاني بالضوء. والمقصود بتعامد الشمس وسقوط أشعة الشمس بشكل عمودي على قدس الأقداس. والذي يعد أهم مكان داخل المعبد. وقدس الأقداس عبارة عن حجرة صغيرة بها 4 تماثيل، تبدأ من اليمين بالإله رع، ثم الملك رمسيس الثاني، ثم تمثال الإله آمون، ثم تمثال الإله بتاح. وأثناء التعامد تغطي الشمس وجه الملك رمسيس والإله آمون رع بالكامل، أما الإله رع حور فتغطي نصفه، بينما يظل الإله بتاح في ظلام دامس. وكما برع الفراعنة في هذه الظاهرة الفريدة، أيضا برعوا في توزيع أشعة الشمس على التماثيل ال4 بشكل أذهل العالم كله. فغطت الشمس وجه الملك رمسيس والإله آمون بالكامل، وهذا يرجع إلى أن الملك رمسيس هو ملك الدولة، والإله آمون هو كبير الآلهة، بينما غطت نصف تمثال الإله رع
وهذا لأنه يرمز عند المصريين القدماء باليوم الفلكي. واليوم الفلكي من الطبيعي أن يكون نصفه ليل ونصفه الآخر نهار، ولهذا السبب كان التعامد عن نصفه الأيسر فقط. أما الإله بتاح فهو يرمز عند المصريين القدماء بأنه إله الظلمة والسواد في العالم السفلي، ولهذا السبب ظل تمثال بتاح في ظلام دامس. وفي تمام الساعة 6:42 تنتهي هذه الظاهرة، ويعود الظلام لكي يغلف المكان كله بالكامل كأن شيئا لم يحدث. وفي يوم 22 أكتوبر تعود نفس الظاهرة بنفس الأحداث بنفس التفاصيل مرة أخرى، وأيضا في تمام الساعة 6:22 ينتهي كل شيء وكأن شيئا لم يحدث. وتعد هذه الظاهرة إعجازا بكل المقاييس، وهو دخول أشعة الشمس من خلال فتحة صغيرة مرتين في العام، مرة يوم ميلاد الملك والأخرى يوم تتويجه. أيضا ترتبط هذه الظاهرة عند المصريين ببداية الموسم الزراعي، وأن المهندسين المصريين صمموا هذا المعبد بشكل يجعلهم يعرفون بداية الموسم الزراعي. والأمر الذي جعل العالم كله في ذهول أنه كيف لهذه الظاهرة أن تحدث بهذه الدقة وهذا التنظيم، وكذلك أن المصريين كان لديهم خبرة كبيرة جدا بالفلك والحسابات الفلكية، وما يزيد الأمر دهشة وغرابة حينما نعلم أن كل هذا حدث قبل 3300 سنة. والغريب في الأمر أنه في عام 1960 حينما قامت مصر ببناء السد العالي واستعانت بمنظمة اليونسكو لنقل المعبدين للخلف خوفا من أثر فيضانات بحيرة ناصر على المعبدين، وبالفعل تم تقطيع المعبدين ونقلهما لمكان آخر يبعد مسافة 200 متر. وقد استطاع المهندسون المصريون والأثريون من جميع أنحاء العالم ببعض الدراسات الفلكية والحسابية وبعد دراسة زاوية انحراف الشمس أن يحافظوا على هذه الظاهرة. كل ما في الأمر أنها اختلفت، فبدلا من أنها كانت تحدث يوم 21 أصبحت تحدث يوم 22. وبالرغم من التقدم الهائل الذي وصل له العلم الحديث، إلا أن هذا التقدم لم يستطع الوصول إلى الدقة التي تميز بها قدماء المصريين، مما يثير الدهشة ويدعى العالم الحديث دائما مسار تساؤلات عديدة عن أسرار القدماء المصريين وتقدمهم السابق لكل العصور في العلوم الفلكية وغيرها من العلوم التي عجز العلم الحديث على أن يصل لنفس دقة قدماء المصريين فيها أو تفسيرها التفسير الكامل. كانت هذه هي ظاهرة تعامد الشمس التي حيرت العالم بكل تفاصيلها وألقت الضوء على الحضارة الفرعونية العظيمة التي كانت وما زالت مصدر فخر وحب من العالم أجمع. كان هذا هو موضوعنا اليوم، نتمنى أن نكون قد نلنا إعجابكم، ونرجو منكم الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو ليصلكم كل ما هو جديد. شكرا.